في إحدى المدن الصغيرة عاشت فتاة تدعى عهود، فتاة متدينة تسعى دائما للاقتراب من الله، ولكن مثل أي إنسان كانت تعاني من صراع داخلي بين غرائزها وإيمانها. لم تكن تعرف الكثير عن العادة السرية، ولكنها في لحظة ضعف استسلمت لفضولها، متأثرة بما رأته وسمعته من زميلاتها. بعد أن فعلت ذلك اجتاحها شعور رهيب بالندم والخوف. شعرت وكأنها فقدت شيئا غاليا، وكأن هناك ظلا ثقيلا يلاحقها. حاولت أن تصلي، ولكنها لم تستطع أن تشعر بالقرب من الله كما كانت من قبل. في تلك الليلة رأت في منامها وكأنها في مكان مظلم لا ضوء فيه إلا نقطة بعيدة، وكلما اقتربت منها شعرت بثقل أكبر يجذبها للأسفل. عهود، هل هذا ما تريدينه؟ هل ترضين أن تبتعدي عني؟ استيقظت مفزوعة وعرفت أنها رسالة من الله. قررت عهود أن تصلح حالها، ولكنها لم تكن تعرف كيف تتوب بصدق. فتحت القرآن ووقعت عيناها على قوله تعالى: والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون. آل عمران 135. كانت الآية وكأنها موجهة إليها مباشرة، فانهارت بالبكاء وسجدت لله تطلب منه العفو. قررت أن تملأ وقتها بالطاعات، تصوم، تصلي الليل وتقرأ القرآن. ولكن الشيطان لم يتركها بسلام، فعادت الوساوس وعاد الضعف في لحظات الوحدة، ولكنها هذه المرة كانت أقوى. كلما شعرت بالرغبة في العودة كانت تتذكر ذلك الحلم وتلك الظلمة التي كادت تبتلعها. وفي إحدى الليالي رأت في منامها نورا ساطعا، وسمعت صوتا يقول: لقد قبلت توبتك فاثبتي. استيقظت بسلام لم تشعر به من قبل، وعرفت أن الله أراد بها خيرا، وأنه لا يرد توبة عبد صادق. منذ ذلك اليوم تحولت عهود إلى فتاة أكثر إيمانا، تدعو غيرها للابتعاد عن هذا الطريق. كانت تعلم أن الله لم يعاقبها، بل أراد أن يعيدها إليه بحب ورحمة. انتهت قصتها ليس بعقاب، بل بدرس عظيم: أن الله غفور رحيم، وأن الندم الصادق يفتح أبواب الرحمة دائما.